الكرة صوتك عالي ورايك يوصل. اهلا وسهلا مرحبا مسير معكم هلا الخمسة ل4 و17 دقيقة. كل المؤسسات اليوم اللي هي على ذمة الدولة تقريبا، وهذا اللي قاعدين نراو في برشا بادرات طيبة، ومهم نحاولوا نسلطوا الضوء على مختلف البادرات اللي قاعد تقوم بها المؤسسات الخاصة. باهي برشا وش معناتها 18,000 وثيقة معناتها على ذمة المؤسسات الاقتصادية. جوريدوك بوانتيان اللي هذا توفر 18,000 وثيقة، معناها فما اكسي غراتوي دم موا 18,000 دوكيومون ريغلومونتير. معنا سي قيس العسالي من مؤسسي جوريدوك بوانتيان، ونحاولوا نفهموا بالضبط شنو هذايا، ونحاولوا زاد نوصلوا اصواتهم للمؤسسات اللي نجموا يستحقوها. معنا في المباشر سيدي مرحبا. عسلامة يمين، شنو احوالك؟ الحمد لله يعيشك. انا اول ما ريتكم في كونفيرونس مره وريت جوريدوك بوانتين، شنو الحكايه؟ نلقى اللي هي عندها لابيليزاسيون ستارت اب وقاعده تخدم في كل ما هو جوريديك دوكيمون اللي هي معقده عنا برشا في تونس وحطوها اون ليني. هذه جات الفرصه باش نحاولوا نزيد نفهم انا شوي ونفهموا بالضبط الناس في شنو قاعدين تعملوا بالضبط، وشنو الشيء اللي خلاه تنجم تاخذ اللابيليزاسيون نتاع ستارت اب. تفضل سيدي. تري هي جوريدوك اليوم منصه ايديتي شركه اسمها ديجيتال وورد اللي هي ماخذه لو لابيل ستارت اب. دونك اللابيليزاسيون هذه خديناها في جوان من 2019 على دونك لي بلاتفورم اللي احنا كونديت. جوريدوك شنو؟ جوريدوك اليوم كما قلت انت نوصلها كومبلكسيتي كبيره في القوانين في تونس. وي دونك قاعدين نشوفوا احنا اليوم حتى ناخذوا الحدث يعني كما توا كورونا، فما بوكو دو تكست خرجوا. لي تكست ساعات يستحقوا باش يتفهموا، تجي مذكره تفسر شنو هو التكست هذاك. دونك احنا الخدمه نتاعنا سي كوا؟ اول حاجه اون في على ريسونس نتاع لي دوكيومون، يعني كل ما يخرج دوكيومون جديد على انستون تي زيرو يكون موجود في البلاتفورم. مثلا المراسيم الاخرانيه اللي خرجت الكل موجود على جوريدوك ان انستون تي زيرو. مي البلوس اللي نجيبوه اليوم افكتيفمون كنتش نقول لك هذا مش موجود عندكم موجود حتى الرايد الرسمي ولا يخرج اون لين. اما اليوم المرسوم كي تقرا مرسوم يقول لك المرسوم نظرا للفصل كذا من القانون الفلاني ولا من الدستور ولا من المذكره الفلانيه ولا من الديكري الفلاني. احنا الانتليجنس اللي كنا ديفلوبي هي كل ما يدخل تكست في البلاتفورم يتربط اوتوماتيكمون مع لي تكست الاخرين اوكي يفي ريفيرونس. اوكي. شنو اللي نسهلوا لهنا؟ اول حاجه سي تو ديجيتاليزي تو لي تكست اللي هي ماهيش فورسيمون موجوده اليوم. مازالوا عندنا قوانين يعني مازالوا سايرين المفعول امر عالي يعني من عهد البيت. عندكم حتى الاوامر العاليه موجوده على جوريدوك بوانتين؟ اذا كان اكزاكتومون الاوامر العاليه اللي مازالت اليوم سايره المفعول واللي اليوم مازلنا يعني اون في ريفيرونس ا سي تكست لا اوتوماتيكمون تلقاهم موجودين وديجيتاليزي. يعني فوز ايماجيني يعني بربي عنده 30 سنه مضروب بالداكتيلو باغ اكزومبل مش تلقاها اليوم ديجيتاليزي، يعني لازم تعمل ريشيرش باغ مو كلي على التكست هذا. باش نفتح قوسين صغير يفضلك سي قيس، لانه الحقيقه حتى اللي يسمعوا فينا حتى الراي العام ينجم ما يتخيلهاش. هل هنالك قوانين اللي هي تضحك موجوده لقيتوها في اطار الخدمه نتاعكم في الديجيتاليزاسيون نتاع القوانين هذه؟ فما قوانين واوامر عاليه غريبه شويه مازالت النجم يستعملوها اليوم في تونس؟ غريبه ليه؟ مي فما قوانين يعني اللي مثلا سورتو في قوانين الشغل، يعني قوانين الشغل يعني مجال الشغل يعني من لي زاني 60. اما فما يعني امر عالي يعني من 1919 مازال ساري المفعول اليوم. ما هوش غريب يعني اللي قوانين هذه مازال فالاب اي دونك سي بور سا كو انا جامي ايتي ريميز اون كيستيون. يعني مازال اليوم المشرع يعني تنجم تدخل يعني تشوف قانون الماليه، القانون الماليه ديما يفي ريفيرونس امر عالي دونك امر عالي معين. دونك ماهيش غريبه على خاطر سي دي ريغل اون فاتير يونيفرسيل ومازال فالاب. دونك احنا لا فالور اجوتي نتاعنا شنو؟ يعني كما قلت انت الامر ينجم يكون موجود الناس الكل بارتاجي فيه على فيسبوك اتسيتيرا. اما اليوم لو بروفيسيونيل هي اللي تكون يعني ادريسي البلاتفورم هذه للمؤسسات بصفه عامه. يعني كل ما فما داف ولا ديريكتور جوريديك في مؤسسه يستحق يدخل القوانين
في الفيسكال يعني في الجبايه في القانون الشغل والقانون الاجتماعي في الانفستيسمون اتسيتيرا. دونك يلوج جينيرالمون ماهوش يلوج على نص، يلوج على بروبليماتيك. يعني يقول انا اليوم باش نحل شركه في النسيج مثلا، كنت توا تحكي مع جماعه في السيكتور النسيج، دونك يلقى الكاي دي شارج كيفاش يحل المصنع تاع النسيج هذا باش يلقى في الانفستيسمون، يلقى سهل عليه برشا امور معناها، سهل عليه برشا امور، يخلي تكست كي ريجيس السيكتور هذاك، تلقى لي كونفونسيون كوليكتيف نتاع يعني القانون الشغل ولي كونفونسيون كوليكتيف في السيكتور هذاك، تلقى القوانين الجبائيه اللي خاصها بالاكتيفيتي هذيك. دونك هذا الكل يلوج باغ ان مو كلي، مثلا يلوج على كرياسيون انتربريز تكستيل، يجيب له تو لي تكست في الجبايه في قانون الشغل في الانفستيسمون، يلقاهم الكل مربوطين ببعضهم. دونك هذه الانتيليجونس الاولى. الانتيليجونس الثانيه سي كو اليوم القانون تاعنا ينجم يخرج بالعربي، ما يخرج بالفرنسي، فما دي تكست يخرجوا بالانجلي، يعني اون تخوا لونغ. اليوم تنجم تلوج افيك لي تروا لونغ. انتم تنجموا انتم تترجموا اوتوماتيكمون لي تكست الكل وتحطوا. ما نترجموش، لا ما نترجموش، احنا ناخذوا لو تكست اوفيسيال وقت يبدا موجود بالعربي اوكي بالانجلي تلقاه دون لي تروا فيرسيون. علاش؟ خاطر المنصه هذه ينجم يكون ان انفستيسور ايترونجي جاي لتونس يحب يفو انفستير يستثمر في تونس، دونك فورسيمون يلوج دون لا لونغ نتاعو بالانجلي. اليوم لي بروفيسيونيل نتاعنا اللي هما اسونسيلمون لي زيكسبير كونتابل، خبراء محاسبين يعني المدققين في الشركات اتسيتيرا، هما اللي يستعملوا اكثر البلاتفورم تاعنا. مهم. عندنا كونفونسيون مع مجمع المحاسبين، دونك نشكر على رسهم في انيس عيسى. دونك كنا سيني كونفونسيون اللي تخلي اليوم لي كونتابل لي كوميسير او كونت يستعملوا البلاتفورم تاعنا. وزيدا عندنا كونفونسيون مع الخبراء المحاسبين الشوبان، دونك علي غودي، دونك صحانا كونفونسيون الخبراء المحاسبين يستعملوا زاد البلاتفورم تاعنا. باهي برشا. هذايا توا انتم عندكم 18,000 وثيقة تنجم تسحقها المؤسسة الاقتصادية أو باعث المشروع، هذا مهم جدا، وافتحتوها في الفترة هذه غراتويتمون. هي اليوم شنو يعني شنو اللي صاير؟ هو اليوم مثلا خبير محاسب ولا يعني مسؤول يعني فينانسي في شركه، فما شكون مازال يستعمل في الكتب ولا يستعمل في الجورنال اوفيسيال تقريبا 90% من سي قيس ندوروا بوراقنا ونمشي ونلوجوا هات الكل. شنو اللي صار هو في فتره الحظر الصحي، اللي عنده كتاب خليه في البيرو، واللي عنده كتاب كانوا يتقاسموه زوز من الناس في البيرو، دونك ما عادش ينجموا يتقاسموه، واحد برك روح به للدار. دونك احنا يعني السيستم في حلينا البلاتفورم هذه جراتويتمون على كل لي بروفيسيونيل، يعني في فتره الحظر الصحي، دونك باش ينجموا لي كولابوراتور يدخلوا وعندهم جوستومون لاكسي للرسوخ هذوما اللي كانوا قبل عندهم دوتو ريفلكس ولا يستعملوا في الفيرسيون بابي اتسيتيرا. اليوم عطينا اون فيرسيون ديجيتاليزي ينجم يدخل لها من دارو ويدخل لها من اي بلاصه جراتويتمون. علاش جراتويتمون؟ على خاطر احنا يعني لهنا سي نوتر ريسبونسابيلتي سوسيتال، يعني حبينا نساهموا من بلاصتنا كيفاش نجموا نعاونوا اليوم لي بروفيسيونيل اللي هما نو بارتنير اللي هما نو كليون باش ينجموا يدخلوا في يعني للبلاتفورم هذه في الفتره هذه. ملي حلينا البلاتفورم يعني عندنا توا 3 جمعات بوندون ان موا، يعني كل واحد يحل البلاتفورم عنده اكسي 3 عنده شهر. عندنا اكثر من 450 مؤسسه حلت كونت على البلاتفورم. فما مؤسسات اللي حلوا بليزيور كولابوراتور، يعني 20 كولابوراتور، سورتو المؤسسات اللي يخدموا برشا في الاكسبرتيز كونتابل في الكونساي، دونك اللي حلوا دي كونت لي كولابوراتور نتاعهم باش ينجموا يخدموا من ديالهم. باهي برشا. باهي انا توا باش نكمل معاك سي قيس، حبينا ممكن نطرحوا الموضوع اللي هو اليوم مطروح على الدولة التونسية. شفنا مليح وانه ما عادش لازمنا نقعدوا في الشعارات، لازم كل الادارات تولي ادارات ذكيه. هذا اليوم قدامنا كورونا، ما نعرفش باش تقعد متواصله مش متواصله، ولكن اصبحت ضروره ملحه وانه الاداره التونسيه تصبح رقميه. هل هذا الحلم اللي والشعارات اللي نحكوا فيها السنين هذه الكل
نجموا نعملوها، نجموا غدوة الحي نحلموا بإدارة ذكية، نولي ما نمشيش شد الصف وتعريف بالأمضة ومشي صحح لي تصريح عن الشرف والكلام هذاك الكل ومضمون نمشي شد الصف. فهذا الكل اليوم نجموا نعملوه معناها. نجموا نعملوه وسهل باش نعملوه. اللي ناقصنا هي الإرادة، لا فولونتي. يعني اليوم انا مش نعطيك اليوم يعني جوريدوك كما قلت لك اللي ايديتي بار ديجيتال وورد. عندنا منصه اخرى اللي هي في التعليم عن بعد. يعني شوف لو هازار دي شوز يعني في كو اليوم نحكيو على الاداره عن بعد، يعني l'administration à distance à travers جوريدوك، والتعليم عن بعد à travers une plateforme اللي احنا مسمينها قريني.te كي اوفر اليوم لا بوسيبيليتي التعليم عن بعد. يعني اليوم المبادره موجوده. لا بروف سيكو احنا يعني شركه ناشئه بدرنا في يعني في زوج اختصاصات اللي هو التعليم عن بعد وال يعني تو سكي دوكيومونتاسيون ليغال جوريديك. سي بوسيبل. يعني اليوم جوريدوك كان جات دنيا اون فادير راهي سي اون بلاتفورم بروبوزي بار الدوله. يعني الدوله هي اللي تصنف القوانين، الدوله هي اللي عندها القوانين الكل، الدوله هي اللي عندها الادارات الكل. شو تنجم تقدموا انتم للدوله مثلا؟ احنا شنو نجم نقدموا؟ احنا اليوم عندنا اون بلاتفورم، عندنا اون ديفلوبي لا بلاتفورم اي لانتيليجونس ورا البلاتفورم. يعني احنا شنو اللي ناخذوا باغ اكزومبل اليوم الدوله عندها قوانين قدم اللي موجودين تنجم تلقاهم في كتب، تلقاهم في دي سي دي اتسيتيرا اللي ما عادش نجموا نستعملوهم في الوقت نتاعنا اليوم. يعني اليوم الناس كل تحب كل شيء ديجيتاليزي. دونك احنا لانتيليجونس اون لا ديفلوبي. يعني ينجم يكون هنا في شراكه يعني بين القطاع العام والقطاع الخاص. يعني اليوم بلاتفورم كيما هذه علاش ما تكونش في شراكه مع اليورتين مطبعه رسميه؟ علاش ما تكونش مع رئاسه الحكومه هي اللي تصنف القوانين؟ يعني نجموا يعني الانتيليجنس هذه موجوده. قدمتوش انتم خدماتكم للدوله واقترحتوش على الدوله او اقترحتوش على الوزارات ورئاسه الحكومه شو اللي تنجموا تعملوا بالضبط؟ وزاد هذه مسؤوليتكم. والله كونكريتمون لا. مال هذه زاد مسؤوليتكم انتم الحقيقه. مسؤوليتنا اليوم صحيح مسؤوليتنا احنا. اما اليوم مازال نستناو في القانون نتاع البي بي بي. يعني قانون البي بي بي مازال ما تسناش في تونس. يعني اليوم اذا كان احنا اليوم باش نمشيو لرئاسه الحكومه ولا الجهه من الجهات اللي هي تنجم تكون اكثر يعني يعني ابت باش تحكي معنا في الموضوع هذا، يلزم فما قانون هو اللي ياثر الحكايه هذه. اما زاد ما فما زاد تو عندها اليد تو الحكومه وانه تنجم تخدم بالمراسيم. عندها الحق تنجم تخدم بالمراسيم اذا تفهمتوا ولا اتفقتوا تنجموا تلقاو حل. لكن المشاكل الاداريه وغيره هذاك في الفتره هذه متجاوزينها عاد. صحيح. احنا نجموا نقدموا عندنا اون ريبونس كونكريت. يعني اليوم نجم تجي الدوله كما هي الدوله عملت خطوه صغيره مي تظهر كبيره برشا اللي هو اليوم ولا الرائد الرسمي ما عادش بابي. يعني ولا نيميريزي مي فوالا مي سا سوفي با خاطر ناقص انتيليجونس. خاطر اليوم اللي يدخل الرائد الرسمي لازم يعرف رقم النص ولازم يعرف تاريخ النص. انا باش ندخل اليوم للرائد الرسمي نكون عندي بروبليماتيك اللوج كيما اليوم مثلا اكثر مو كلي كي ايتي تابي في فتره الحجر هي شوماج تكنيك. اكثر موكلي اليوم عندنا تابي هو شوماج تكنيك. يعني العباد لو معناها اليوم اكثر حاجه تلقاها تدخل في جوريدوك هي شوماج تكنيك. شوماج تكنيك اليوم سي لو مو كلي لو بلو ريشيرشي. عندنا زاد ان روبريك اسمها بارول ديكسبير. يعني احنا اليوم اون فيديري دي اكسبير اللي يحكيو كل واحد من الاختصاص نتاعو يكتبوا دي ارتيكل سور جوستومون المراسيم الاخرانيه. يعني تفسير المراسيم تبسيطها يعطيو لو كوتي براتيك نتاع المراسيم اللي خرجت. اي دونك لي ارتيكل هذوما سون تري يعني تري كونسلتي على خاطر يعني سي كيلكو شوز داكتواليتي. يعني هذا اللي عايشينه اليوم عايشته المؤسسه. اليوم المؤسسه تحب تعرف كيفاش يطبق يعني الطرح نتاع نهار الخدمه اللي مش يتقص على لي سالاري. دونك فيه دي اسبي تكنيك اللي اليوم عندنا دي اكسبير كونتابل كيما تيوسين تركي كيما سي نايفر اتسيتيرا. دونك كتبوا يعني دي ارتيكل كي اكسبليك كيفاش جوستومون لي تكست هذوما vont être concrètement déployés. Et donc لهنا نعرفوا donc شنو les mots clés les plus recherchés, شنو les thématiques les plus recherchées, etc. Donc on est vraiment dans du factuel. دونك نعرف سؤالك. دونك اليوم نجموا نرقموا وي اليوم فما مبادرات نتاع برشا شركات بوكو دو ستارت اب يعني عندهم لي زيدي وبرشا اللي عندهم لي زيدي
مي ما ينجموش يعني ils peuvent pas les concrétiser وبرشا زاد اللي عملوا دي idées les ont concrétisées. احنا on les a concrétisées. C'est un travail عنده عامي اللي قاعدين نخدموا عليه. دونك خرج اوفيسيالمون دونك في اخر العام نتاع 2019. واليوم عندنا اكثر من 420 مؤسسه اللي اليوم شايلين البرودوي نتاعنا. يعني في لوتيليتي نتاعو. واضح. يا سيدي انا نتمنى لكم كل التوفيق وزاد بكل لطف نتمنى زاد انه تهزوا خدماتكم انتم وهات هاي الحكومه تحب تبدل اللوجيسيال وغيره منفتحه على الشركات الخاصه وغيره امشي واقترحوا وريوا هو شنو نجم نعمل انا واحنا نتابعوا معكم باذن الله الملف هذايا. فقط في كلمه وتكمل يا سيدي شنو اليوم اذا قدامك رئيس الحكومه او قدامك الفريق الحكومي و شنو تنجموا تقولوا لهم بخصوص الإدارة الذكية؟ اليوم يعني شنو نجموا نقولوا لي انيشيتيف شو تقترحوا زاد اي لي ريبونس كونكريت موجودين. اسمعونا شوفوا شنو نجموا نعملوا نوريكم كونكريتمون سكون بو فير. يعني اليوم اذا كان اون سوليوشن كيما هذه ادوبتي بار مجمع خبراء المحاسبين ومجمع المحاسبين وعنا زاد اوسي اون ديسكسيون مع المحامين الشبان دونك اللي فول ادوبتي خاطر سي ان اوتي نجم يخدموا به زاد المحامي. دونك اليوم les professionnels هذوما دونك ils ont adopté l'outil يعني c'est un outil utile. يجيو معنا حلوه للناس الكل. داكور دونك ويولي كل شيء فريمون ديجيتاليزي et numérisé. Voilà. ميرسي بوكو. فضلك سي قيس العسالي من مؤسسي جوريدوك.ان اللي يهموا الامر هذا تنجم اذا عندك شركه وغيره تنجم تمشي جراتويتمون تدخل عندك لاكسي شهر بلاش ل 18,000 وثيقة تهم المؤسسات وتهم الاقتصاد الوطني. فاصل وهنا راجعين.